السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. قبل ما نبداو كالعادة صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. وصفه اليوم هي وصفه البوراك ولا حشوه البوراك اللي انا معتمدتها، يعني نطيبها دائما. يعني هذه الحشوه ما نستغناش عليها، وحشوه بزاف بزاف بنينه. حبيت نشاركها معكم، ان شاء الله تنال اعجابكم وتسيوها وترجعوا لي في التعليقات. نروحوا نشوفوا مقادير هذه الحشوه ولا الحشو تاع البوراك. اول حاجة عندي هنايا في المقله تاعي درت شوية تاع الزيت، درت بصل يتحمس شوية، زدت له صدر دجاج مفروم ونحمسه بهذه الطريقة. نزيد له ملح، فلفل اسود، عندي ايضا زيتون شرائح ولا زيتون effilé. انا هنايا كي طيب الحشو تاعي كنت درت حبه تاع البطاطا تغلى. هاد الحبة تاع البطاطا نديرها دائما تغلى مع الشوربة، وكي طيب كي نطيب الحشو تاعي نزيد له هذيك الحبة تاع البطاطا. هنايا نزيد له الفرماج هنا باش يتماسك الحشو كامل بهذه الطريقة، وهو سخون، لازم يكون سخون باش الفرماج يذوب والحشو تاعنا يجي متماسك. وهنا كمرحلة اخيرة نزيد له اسمه المعدنوس ونروحو نعمروه. انا استعملت هاد ديول العائلة، يعني ماركة مليحة ويعني ما شاء الله يساعدكم في العمل وما يتلاصقش. هنايا نحل كامل الورقة تاعي، قسمت الحبة على 2 ونبدا نعمر بهذه الطريقة. هنايا اللي تحب تزيد لها فرماج في هذه المرحلة تزيد لها، انا من داك نزيد لها، من داك ما نزيدلهاش. ونرولي البوراك تاعي على شكل مستطيل كما راكم تشوفوا في la vidéo. نكمل نعمر كامل الحبة تاعي تاع البوراك. وهنايا اللي بقى لي ورق ديول نرجعو لداخل ال sachet باش هكذا باش ما يبسليش. اما الحبات تاع البوراك اللي خدمتهم نغطيهم حتى نروح نقليهم، انا نقليهم مباشرة بلا ما نغطيهم. هنا كنت درت الزيت سخون، ما لازمش تكون النار قوية وما لازمش تكون النار خفيفة بزاف، يعني الا كانت النار قوية راح يتحرق وما يطيبش مليح وما يجيش يتقرمش، ولا كانت النار قليله راح يشرب لكم الزيت وما يجيش مليح خلاص. المهم انا نكمل نقلي معاكم البوراك تاعي ونروحو نشوفوه في طبق التقديم. هنايا حبيباتي البوراك مباشرة من المقله في ورق papier torchon هكذا باش يشرب لكم كامل الزيت اللي تبقى. في الاخير هذا هو البوراك تاعنا بعد ما حطيته papier torchon ولا في ورق ماص، شرب كامل هذيك الزيت اللي بقات فيه، خرج ما شاء الله، خرج مقرمش، يعني خرج رائع في الاخير. والحشوه ايضا، يعني هنايا ماشي المفيد تاعنا في ورق الديول كيفاش يخرجوا، المحتوى تاع الفيديو ولا الحشوه تاع البوراك خرجت حشوه رائعة وبنينه. في الاخير نبقى لي غير نقول لكم ما تنسونيش باللايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل شيء جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.